السلام عليكم. مرحبا بكم في حلقة جديدة من دروس ديال لا فيتوباثولوجي. دونك وصلنا سابعا لي كوز دي باثولوجي دي بلونت، يعني مسببات أمراض النبات. لي زاجون كوزال دي مالادي فيجيتال سون دو تيب، يعني هاد المسببات هما صنفين. عندنا الصنف الأول لي زورغانيزم فيفون أو كائنات حية، فاكتور بيوتيك عوامل حيوية، يكومبخي لي شامبينيون، يعني تشمل لي شامبينيون لي هما الفطريات، لي باكتيري، لي فيروس، لي نيماتود، بلونت بارازيتير. بلونت بارازيتير هما دوك النباتات الطفيلية اللي ما تيقدروش يديروا لا فوتوسانتيز. سو سون دي زاجون باثوجين انفيكسيوز، هنا خاصها واحد لي زاجون باثوجين انفيكسيوز هما أمراض معدية. لا مالادي ريزولت إيديت انفيكسيوز، يعني يسمى المرض الناتج مرض معدي. الصنف الثاني أولا لو تيب دو عندنا أورغانيزم نون فيفونت أو فاكتور أبيوتيك اللي هما كائنات غير حية أو عوامل لا إحيائية. ليزيكيليبر دو لا فيرتيليتي دو سول، يعني خلخلة توازن خصوبة التربة. لي برودوي شيميك توكسيك، مواد كيميائية سامة. لا بوليسيون أتموسفيريك، تلوث الهواء. لي جيلي اللي هو الصقيع. لا سيشخيس الجفاف. لي كوب دو سولي أو حروق الشمس، ضربات الشمس. لو فون إي لا غريل، لو فون يعني الرياح، لا غريل البرد. سو سون دي زاجون نون انفيكسيوز، يعني مسببات غير معدية أو أمراض غير معدية. لا مالادي ريزولت إيديت نون انفيكسيوز، يسمى المرض الناتج مرض غير معدي. إذا نكملو، عندنا بريزونطاسيون جينيرال دي كوز ديال المالادي شي لي بلونت، يعني تقديم عام ديال هاد لي مالادي. عندنا لي زاجون نون بارازيتير سوا فيزيك شيميك اللي هما مالادي أبيوتيك. جينيرالمون كيتكون من ثلاثة، عندنا الكليما، نوتريسيون، البوليسيون. الكليما سوا لو فخوا، لو شو، لا سيشخيس، ليكسي دو بريسيبيتاسيون يعني أمطار غزيرة. لا غريل اللي هو الصقيع، لو فودر يعني البرق، لو فون و لو نياج. لي نوتريسيون المغذيات، ديزيكيليبر يعني الخلل ولا عدم توازن. الكارونس يعني النقصان ديالها. ليكسي ديالها، البي اش، لا سالينيتي الملوحة. توكسيك ناتوريل يعني تيكون سم. بالنسبة للبوليسيون عندنا لاتموسفير يعني SO2، لو فير اكسيتيرا. لو سول، لي زو يعني نيترات، بيستيسيد. البوسيير اندسترييل، البوسيير هو الغبار الصناعي. بالنسبة للصنف دو لي زاجون بارازيتير أو مالادي بيوتيك، سوا تيتكونو من لي موليكول لي فيروس لي فيرويد. لي فيرويد هما أشباه الفيروسات، أولا دي سيلول أو أورغانيزم بلوريسيلولير يعني عديد الخلايا. لي باكتيري، لي فيتوبلازم، بروتوزوير، لي شامبينيون، فانيروغان. بالنسبة للفيتوبلازم هما سوسون دي بكتيرينيت ولكن دي بورفي دو لا مومبغان، ما تيكونش عندهم داك المومبغان اللي تيكون عند البكتيريا. سبعة ثلاثة تيست أو بروف دو باثوجينيسيتي أو ما يسمى ب بوستولا دو كوخ. يعني بوستولا دو كوخ il s'agit d'une test de pathogénicité، يعني واحد اختبار كنديروه لكشف الإمراضية ديال داك لاجون باثوجين. réalisable en 4 étapes، يعني يتم إجراؤها في 4 مراحل. المرحلة الأولى l'agent causal suspect doit être présent dans chaque organisme malade examiné، يعني داك لاجون اللي غنهزو ولا داك لاجون اللي غنحيدو اللي غنديرو ليه ليزولمون ديال داك بلونت مالاد، خاص يكون في كاع دوك لي بلونت اللي غنهزو منها، يعني لي بلونت اكزاميني. ثانيا داك لاجون كوزال سوسبي doit être isolé de l'organisme hôte malade plante et cultivé en culture pour، خاصنا نزرعو داك لاجون اللي حيدناه نديروه في واحد لو ميليو دو كولتور، généralement boîte de pétri، le milieu agar ولا لاكاروز.
ثالثا, lorsqu'une culture pure de l'agent causal suspecté est inoculée dans un hôte sain susceptible, يعني plante doit être reproduire la maladie spécifique. يعني في المرحلة 3 كنهزو هذاك لاجون اللي درنا ليه لا كولتور كنديوه لأوتر بلونط وخاص داك لا مالادي داك لاجون يدير لينا لا ميم مالادي اللي كاين في لا بلونط الاولى اللي هزينا منها. لا كاتريام étape, la même agent causal doit être récupéré à nouveau de l'hôte infecté comme dans l'étape 2. يعني كنديرو لا ميم l'étape 2 كنهزوها عاوتاني داك لاجون من البلونط الثانية وكنزرعوه في ميليو آخر. يعني كما كتبين لينا هاد ليماج برومييرمون كيكون عندنا واحد لا بلونط مالاد كنديرو ليزولمون ديال داك لا مالادي اللي هو هذا كنديوه كنزرعوه في واحد الميليو من بعد داك لا مالادي خاصو يعني يدير لا كرواسونس من بعد لا كرواسونس ديالو كنردوه لواحد بلونط اخر من نفس النوع ديال لا بلونط وداك لا مالادي كيعطينا لا ميم مالادي اللي كاين هنايا. يعني هذا اللي كاين هنا هو نيت لا ميم مالادي اللي كاين في هاد لا بلونط. يعني هنايا المرحلة الثالثة. المرحلة الرابعة خاصنا عاوتاني نديرو لا ميم شوز نديرو ليزولمون ديال هاد لا مالادي نديوه ونزرعوه في ميليو دو كولتور. هاد لا مالادي يعني كيدير لا كرواسونس وهذه هي لا بوستيلا دو كوخ tout simplement. وصلنا للثامنة comment les agents pathogènes affectent les plantes. يعني كيف تؤثر مسببات الأمراض على النبات. Il existe de nombreuses façons par lesquelles les agents pathogènes peuvent affecter la plante, soit par l'utilisation du contenu de la cellule hôte يعني استخدام محتوى الخلية المضيفة en tuant l'hôte ou en interférant avec ses processus métaboliques à travers leurs enzymes, toxines, etc. أو عن طريق قتل ذاك l'hôte العائل أو التدخل في عملية التمثيل الغذائي les processus métaboliques à travers leurs enzymes عن طريق الأنزيمات أو السموم les toxines, etc. l'affaiblissement de l'hôte en raison de la perte continue de nutriments يعني إضعاف العائل أو إضعاف داك l'hôte بسبب استمرار فقدان المغذيات les nutriments. L'interaction avec la translocation de la nourriture, l'eau et les minéraux du sol يعني التفاعل مع انتقال الغذاء والماء ومعادن التربة والأملاح المعدنية. La suite أن la suppression de la teneur en chlorophylle يعني إزاحة محتوى الكلوروفيل réduction de la surface foliaire تقليل مساحة الورقة fin du mouvement des solutés et de l'eau يعني من الجذور إيقاف حركة السوائل والماء les solutés هما السوائل والماء عن طريق الجذور. إلا عندنا لا مالاد في ليتيج يعني هذا لا موفمون ديالهم غيفراني. عندنا لا ريدكسيون دو لا كاباسيتي دابسوربسيون دو من لي غاسين يعني انخفاض قدرة امتصاص الماء. وسي عندنا لا سوبريسيون دو لا ترانسلوكاسيون دي فوتوسانتيتات لوان دو فوي يعني قمع وإزاحة ديك لا ماتير اللي كتجينا من الفوتوسانتيز يعني عملية التركيب الضوئي بعيدا عن الأوراق. Stimulation de l'utilisation inutile des produits de la photosynthèse comme dans la formation des gaz يعني تحفيز الاستخدام غير الضروري لمنتجات عملية التركيب الضوئي مثل تكوين الورم.